مباشرة لإرجاع الكرة وسحب لاعبي أتلتيكو مدريد إلى حد الآن متكتلين في منطقتهم. محاولة الدخول والدفاع يتدخل. تبقى كرة باريسية من هناك على الجهة اليمنى، كرة جميلة، محاولة التسديد داخل المنطقة، ونشوف تسديدة قوية والهدف. والهدف لباريس سان جيرمان في هذه اللحظات بالذات. كرة جميلة جيدة، رويز، فابيان رويز رقم 8 تمكن من تسجيل هذا الهدف وبطريقة جيدة. ربما كان الحل الوحيد هو التسديد من فابيان رويز رقم 8، 29 سنة أمام مرأة. المدرب سيميوني اللي كان في البداية ضغط على حامل الكرة، لكن شاهد هذه اللقطة بالشكل الرائع ومن زاوية أخرى، والتسديدة قوية. معروف بتسديداته القوية وبالرجل اليسرى يسجل الهدف، لم يتمكن منها الحارس أوبلاك. إذن هدف مقابل 0 لمصلحة باريس سان جيرمان. تحرر دوناروما وكذلك فرحة المدرب، شيء مفهوم. كانت فرصة دربكة في دفاع فريق باريس سان جيرمان، لكن غريزمان تسديدته كانت مباشرة عند الحارس دوناروما. تصبح هجمة معاكسة لمصلحة باريس سان جيرمان. محاولة الدخول، ماذا سيفعل؟ والهدف الثاني، والهدف الثاني على الروعة. باريس سان جيرمان لا تخطئ معه، الخطأ غير مسموح. فيتينيا رقم 17 وبتسديدة قوية من خارج منطقة الجزاء يتمكن من مضاعفة النتيجة. 3 دقائق إضافية وفيها تمكن باريس سان جيرمان يؤكد تفوقه وعلو كعبه في هذه المباراة. شاهد ومن زاوية أخرى وبكل روعة يتمكن من تسجيل الهدف. هدفان مقابل لا شيء لمصلحة باريس سان جيرمان في هذه الظروف المناخية الصعبة أقصد. والضغط على حامل الكرة من فريق أتلتيكو مدريد، ونحن نقترب رويدا على نهاية المباراة. نشوف كيف خروج رائع، وشوف ما فيش أنانية من أشرف حكيمي. مرر الكرة لأحد زملائه والهدف الثالث من هذا اللاعب اللي دخل في الشوط الثاني. 3 أهداف مقابل لا شيء. الضربة القاضية ممكن نقول لمصلحة فريق باريس سان جيرمان، وتحية كبيرة من ماركينوس وعدم رضا من سيميوني، شيء مفهوم. 3 أهداف مقابل لا شيء، نتيجة ثقيلة وحيرة كبيرة من لاعبي فريق أتلتيكو مدريد. رفعت الأقلام وجفت الصحف.